شكل البنت. في صغار في كبار. انت ما معك خبر شو عم بيصير جوا؟ نحن ما عندنا مشكلة مع اي مشروع سياحي اذا ما كانت السياحة مثل ما لازم تكون. 7 8 حكمه ابرم فيه وما حدا يعرف شو اشبه ابني، اخر شيء يروح من ايدي هيك، شو كان اشبه صبي الا فيك تسال الوزير. بس شو بيقصد تسال الوزير؟ ما بعرف. سمعت الماما عم بتصرخ وعم بتعيط على الطريق. انا ست مرتبه، خلي كلماتنا تحترم التلفزيون والناس. كيف قادر تحمل كل هالاتهامات بدون ما تنفعل يعني؟ اول شيء بدها طبيب نفسي. مين علمك ترقص هيك؟ أنا طلعت بالتلفزيون. اللي باكر عيدنا ميلاد. للنشر مع ريما كركي، الاثنين بعد الأخبار على الجديد.